السلام عليكم les amis، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد la vidéo. اولا كنعتذر على هاد الغياب، كان لظروف معينة. دابا ان شاء الله غنحاول نرجع معكم بالمعلومات ونحاول نعطيكم le maximum ديال المعلومات اللي غتفيدكم. بالنسبة للمعلومة ديال اليوم تتقول: الا خديتي شيك وفيه تاريخ اليوم، ما تنساش تصرفو قبل ما يفوت عليه عام و20 يوم، حيت ابتداء من هذه المدة كيولي الشيك متقادم، يعني chèque prescrit. وكمعلومه اضافية، فالشيك ما كيتعطاش على سبيل الضمانه، يعني خصو يتصرف في البلاصه. ال chèque c'est un moyen de paiement اللي خصنا نصرفوه في البلاصه، c'est pas un moyen de garantie. نتمنى تكونوا استفدتوا من المعلومة ديال اليوم، والا كنتوا اول مرة كتشوفوا la chaîne ديالي، فما تنساوش انكم ديروا j'aime و s'abonner وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد. والا كنتوا déjà abonnés، فما تنساونيش من les likes باش تشجعوني وتعاونوني على ال référencement.